أغلب الأشخاص عندهم تصور عن الشخير، أو ما إذا كان الرجال بيشخروا أكثر من النساء أو العكس. بحسب الإحصاءات 30% من الأشخاص يلي بيشخروا هن من الرجال و20% من النساء. في دراسة كمان بتقول إنه الشابات يلي بتتراوح أعمارهم ما بين ال 25 سنة لل 36 بيشخروا بصوت عالي أكثر. يعني أنا ضد هالدراسة، ما بعرف إذا هي صح أم غلط. دكتور رالف نعمي، حضرتك أخصائي بأمراض الجهاز التنفسي وأنت هون لتحكي لنا أكثر عن هالموضوع. هل صح الرجل أم المرأة يعني بيرتبط بالشخير أم الجندر ما له علاقة؟ أول شيء شاهد بدي أتشكركم لاستقبالكم لإلي. الشخير مثل ما ذكرتي مشكلة بيعاني منها الرجال والنساء بيناتهم. هلا الإحصائيات بتقول إنه الرجال بيعانوا من الشخير أكثر من النساء. طمنتني. النسب الشخير عند الرجال بتقدر توصل حتى ببعض الدراسات لحوالي تقريبا 45%، بينما عند النساء حوالي 30% تقريبا نسب الشخير. هلا ما في دراسات واضحة جدا تتناول موضوع مين بشخر بصوت أعلى. بالنهاية الشخير شخير، وأكترية الوقت شو ما تكون نسبة الصوت هذا الشيء بسبب نوع من الإزعاج للشريك الثاني اللي عم بنام حد الشريك اللي عم بشخر. طيب خلينا نحكي عن الشخير بحد ذاته ونشرح شوي للمشاهدين شو هو ومن شو بينجم يعني. نعم، بتعرفي نحن كلنا بس نتنفس الهواء بفوت من الأنف معظم الأحيان أو من الفم لينزل بالحنجرة ويوصل يقطع الأوتار الصوتية ليوصل للرئتين. لا، ببعض الحالات هالشخير وقت يقطع بقلب مجرى الهواء بسبب نوع من التوربولنس، نوع من الارتجاجات للستركتشرز تبع مجرى الهواء. هالارتجاجات هي بتطلع وبتسبب صوت الشخير. أكترية الأوقات الارتجاجات بتصدر عن حاجز أوبستكل معين للهواء هو عم بفوت من الأنف ليوصل للرئتين. هالحاجز بيقدر يكون بكذا مطرح بالجسم. بس شو هو مثلا إذا كان هالحاجز هو موجود بالأنف بيقدر يكون من وراء اعوجاج بعظمة الأنف، أو بيقدر يكون عند اللي الأشخاص بيقولوها انحراف وتيرة يعني. مزبوط. أوكي. أو الأشخاص اللي عندهم حساسية قوية بالأنف كمان بسبب هالشيء انسداد بقلب مجرى الأنف. الأمور الثانية اللي فيها تسبب شخير كمان فيها تنتج من الحنجرة، من الفم ومن الحنجرة. يعني مثلا الأشخاص يلي الرقبة تبعهم قصيرة هذا الشيء بعرضهم أكثر إنه يكون عندهم شخير. الحنك إذا كان راجع لورا بالنسبة للحنك الفوقاني كمان هذا الشيء بزيد الخطر إنه الشخص يصير معه شخير. طب خلينا نحكي عن العمر، هل مرتبط مع العمر؟ نعم أكيد، الشخير مرتبط بشغلتين أساسيتين. أول شيء العمر. نحن بنبلش إجمالا من عمر نص الثلاثينات وطلوع نسبة الشخير تزيد، بنشوفها أكثر عند الرجال وعند النساء، وبتصير تزيد كمان أكثر مع الوقت ومع العمر كل ما يكبر الشخص بالعمر. الشغلة الثانية اللي كمان بتعطي استعداد للشخير وبتزيد الخطر إنه يكتر مع الوقت هي الوزن. كل ما زاد وزنه للشخص كل ما خطر الشخير يزيد. طيب يقال إنه الشخير ممكن يكون مؤشر لمرض صحي معين، هل هذا الشيء صح أم خطأ؟ نعم هذا الشيء صح 100%. هلا أول شغلة لازم نعرفها، مش كل شخص شخر معناتها عنده مشكلة صحية. في حالات كثيرة بيقدر يكون فيها الشخير هو صوت مزعج للشريك، مش أكثر من هيك. بس في مثل ما كنت عم تقولي بعض الحالات بيقدر يوصل لحالة مرضية بنسميها الأوبستراكتيف سليب أبنيا. شو يعني؟ نحن مثل ما كنا قلنا من قبل، وقت الشخص يشخر معناتها انه مجرى الهواء ضيق، هو الهواء عم بفوت فيه عم بيكون نوع من الارتجاج. هالضيقه بمجرى الهواء بتقدر توصل لمرحله انه مجرى الهواء يطبق كومبليتلي، يسكر. اوكي. هيدا الشغله معناتها انه لفتره وجيزه هو الشخص نايم وقف عن التنفس، والاكسجين مستوى الاكسجين بدمه بيقشط. هلا دائما الدماغ وقت يحس بهالقطشه بالنفس رح يبعث مسج للجسم انه يفيق الشخص، انه يفيق، انه انت ما عم تتنفس فيق. يعني ولا مره بتصير هالتطبيقه والشخص بيختنق وبيوصل لحاله وفاه، هيدا الشيء مستحيل. اي بس وقت هالشغله تصير تكرارا كذا مره بالليل هو نايم، بصير الشخص ما عم يوصل لمرحله النوم العميق
يلي هي مرحلة النوم يلي بتخلي الجسم يرجع يستعيد نشاطه مثل ما لازم، وبتخلي تكرارا بالليل الأكسجين بالدم إنه يخف مستواه يقل. وقت نوصل لهالمرحلة هيدي بنصير نسميها obstructive sleep apnea. هي بتصير مزبوط حالة مرضية، وكتير مهم إنه نجرب أول شيء نتفاديها، وإذا ما قدرنا إنه نتفاديها نجرب إنه نعالجها.